ضرب من النار أم قدح من الشرر؟ يا بحر أدميتني موتا من الصغر. قد جئتك اليوم رغم الغيم مبتهجا، فكيف عدت بلا روح ولا بصر؟ قد أرسلتني إليك الأم باسمة، ما عدت أبصرها حتى انطوى أثري. أواه يا بحر أمي الآن باكية، قتلتني وأنا في أول العمر. بالرفق يا حاملين النعش في كفني، أخشى دموع أبي من وحشة القدر. وقبلوا بيدي أمي أصابعها، فمي بدا يابسا والقلب من حجري. ومددوني على أضلاع موطننا، وأخبروا الصيف أني مت بالمطر. وددت لو أرتقي في الأرض منتصبا من بادئ العمر، جسمي صار في الحفر.